السلام عليكم. بغيت نوجه واحد التحية للمؤسسين لشركة مايفا بيجو على هذه المنتجات الرائعة اللي قدموها لنا واللي طبيعية واللي ما كتضرناش في حتى شي حاجة. اول شهادة بغيت نشهد بها هي هاد ال bain douche اللي انا الوالدة ديالي عندها مشاكل في الذات ديالها وما كتقبل ليها الذات ديالها حتى شي منتج، وكنا كنضطروا اننا ناخذ لها des produits pharmacie، ماشي اي حاجة كتستعملها. والحمد لله ملي استعملت ال bain douche ديال مايفي بيجو لقات الراحة ديالها. les produits ديال les dents اللي كتستغناو معاهم على الطبيب ان تمشيو تديروا détartrage، النيله اللي طبيعة الحال اللي كتبيض وكتصفي الذات وكلشي تيعرفها، العكر الفاسي اللي كنستغناو معاه على العكر اولا اذا بغينا نحمروا الخديدات ديالنا، crème de jour اللي كنستعملوه كل نهار اللي كيرطب وكيصفي البشرة، l'écran soleil اللي طبيعة الحال حتى شي واحد فينا ما كيستغنى عليها واللي راه طبيعة الحال.